كرامة الجزائر، parce que راهو يمدح في المغرب. Est-ce que c'est normal؟ ما قلتلكش تكلم بالسوء على بلد اخر، لكن تحترم. قال له انت راك جزائري، راه ما خصكش تشكر شي دولة واحدة اخرى. قال له انت جزائري، قال له يا اما تشكر الجزائر يا اما ما تشكرش شي دولة واحدة اخرى. والسيد تعصب وبغى يموت، قال لهم علاش؟ مشى للجمهور ديال الجزائر المغرب وبدا كيشكر فيهم. وراه قال لي داكشي اللي جا. صاحبي مالك؟ واش انت يا بنو ادمي ولا تخلينا نشكو عاوتاني في الجنس ديالك شنو هو، واش بشري ولا غير بشري؟ دابا جزائري خصو ما يشكرش شي دولة من غير الجزائر، صافي قضي الامر. وراه جا راه لقى الناس مثقفه، لقى البنية التحتية مجهزه، لقى ملاعب ما شاء الله، راه ما كايناش حتى في اوروبا، ما كايناش حتى في امريكا، البرازيل ما فيهاش اصاحبي، من التنظيم، من التسيير، من الاجهزه، من كلش اصاحبي. انت اش عندك؟ انت انسان حاقد معمرينك، ولكن على ما كيبان كتقول ديك الهضرة باش ما يمشيلكش الراتب الاضافي اللي كيجيك من عند كابرانات فرنسا، ياك ولا لا؟ والله يدير الخير. انا راه ملي شفت هاد الفيديو اول مرة حاجة واحدة قلتها: الله يدير له الخير في قلبه، الله يجعل ربي يزرع له شوية ديال الانسانيه. راه ماشي ضعف او لا خوف، ولكن بقى فيا، يعني انسان سبحان الله راه ما ربما يكون كيقول ديك الهضرة ويموت، باش غادي يلقى مولاه وهو ما كيحقق حتى شي انجاز والو؟ واش قائد ديال شي دولة؟ لا. الكلمة ديالو مسموعة في الدولة ديالو النيت؟ لا. الكلمة راه في الجزائر راه كلمة فرنسا من طبيعة الحال، ما هو راه غير تمايا غير بوق وصافي، يعني بايع كرامته، بايع شرفه، بايع صوته، بايع كلش. هادو راه باعوا حتى الاسرة ديالهم هادو. يعني انا ما بغيتش نهضر على التركة ديالو منين جات وشنو العلاقة ديالو مع دوك الايام ديال العشريه السوداء في الجزائر، حيث هو راه كان دوك صحاب زيد في العشريه السوداء، ex ماشي زيد ex، حيث راه ملي كانت ديك الثورة في الجزائر ماشي ثوره، كانت حرب خارجيه، هما دابا كيسميوها حرب داخليه. كانوا هاد الخونة بحال هادو كانوا كيجيو للديور ديالهم وكيكتبوا عليها داك الحرف هذاك باش ملي كيجي الجيش ديالهم كيقتلهمش. ولكن واخا هكداك كنقولوا له نتايا كانسان كبشري كن شوية بعقلك، وحتى الا حقدت حقد بعقلانيه.